السلام عليكم عشاق جلابه الحرة عند وديع البزيوي. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم هذه الحبة نمريه وزانيه simple، يعني ماشي مشرطه، مخدومة على الكحل، حبه بلديه وزانيه مليح، اللهم بارك. للاخ محمد من مدينة الرباط، السيد اللي جا عندنا للمحل شدنا عليه العبار، خدمنا عليه هاد الجلابية، اللهم بارك. شوف تبارك الله، انا اللهم بارك. هادي راه الله يسمح لينا من الصناعية، صعيبة في خدمتها، وكاين دابا الخياطة اللي قطعوا عليها صافي ما كيبغوش يخدموا، لان ساعة كيقول لك عوض نخدم انا هاد الجلابه نخدم جوج اخرين خفاف ديال المليفه مثلا ولا. ولكن عندنا الصناعية تبارك الله كيحشموا منا، كيقدرونا، كيقدروا ال client ديالنا. انا اللهم بارك السفيفه كوزة جوج الوان، اللهم بارك. العقيدات بلديين جوج الوان، الشبيكات خماسيه حتى القاع. انا شوف تبارك الله، شوف الخدمة كي دايرة، خدمناها عبد الله ويا الكتاف طايحين، السفيفه لكم على برا باش كتجي عاطي واحد شوية. بالنسبة للاثواب الشتوية اللي غلاض راه كتجي فيهم هاد السفيفه على برا، وبالنسبة للرقيق راه من الاحسن تكون من الداخل. هذه وجهه نظري ووجهه مجموعة ديال ال clients، حيت حنا في هذا المحل وحتى في الصفحات ديالنا كنسمعوا اللباس اكثر ما كنسمعوا الصنايعي، حيت اللباس هو اللي كتخدم بالذوق ديالو. وكاينين تبارك الله اللباسه والعشاقه اللي كيعطيونا معلومات، وراه كاين اللي كيجي عندي للمحل كيجلس معايا هنا ساعتين. تخيل انت اللباس يجلس معاك ساعتين كيدخل معاه في حوارات، كتهضر كدير، كيعطيك معلومات وكتعطيه معلومات. انا الخدمة اللهم بارك، خدمة في القب تبارك الله، خدمنا ليه السفيفه في القب من الداخل، قلنا في الكمام على برا، اللهم بارك. مرحبا بالاخوان. وبالنسبة لهذه راه اجود ما كاين في الحبة الوزانيه الغليظة، اجود ما كاين حبه بلديه ديال الوزان، حيت كاينه ديال القصر الكبير. الالوان ديالها تبارك الله، كاينه هذه مشرطه، كاينه هذه كذلك، كاينه هذه مشرطه، اختلاف الزواقات، كاينه هذه مخدومة على القهوي، قهوي foncé، كاينه هذه مخدومة على ال gris، كاينه هذه مخدومة على هذه نمريه على الابيض ولكن مزقله بداك القهوي، كاينه هذه على الكحل، كاينه هذه على الكحل كذلك، وكاينين هادو ها هما الفوق حبه بيضاء مليحة، كاينه نواره الفول، كاين اللهم بارك ما يدار. مرحبا بالاخوان اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا على الواتساب 0672 91 90 43. المحل راه متواجد في مدينة الرباط، حي النهضة 2. تحياتي لكم وشكرا جزيلا.